سلام سلام هم جاخاتكم نحن دخاتكم أنا سلام ما منخ مسكين عندنا سلام نخو سلام تخونات وتسفو حدثنا خاتكم لايك شير سبسكرايب مقار بتسوخون بتسوي نخونا هونات راستيات كومنتكم عش فيلينا قرات خاتاتلتي حزر محزق لاتكم مساهناخو بخور مالتو بخور ناس سودانو دبار درو حامي بدنا هم نسرحو كاتس أنا خبري وتصي وليك سرتشو كاتهم دموالو نشتي وصل لنا كازي هذا ترى خير كومنت حافظوا لك زعل نشتي عرف بالما داس سرح كوستكاتكم استنى مكتتال لما أزل ما بخور مالتو جنا تعدق وهاندلو دعدك ترى ما دزلو من إنا شكر إنا إذا تودد بال ترسع أخي إيه حزة خال لما رسع أخا إذا شكروا ده ما إز عطر شتى مالتو شتى نوع النوع مقامتي شتى نوع المقامت النوع إذا ما تأجي اسم ترسع خدا إذا ما همزنات اسم تسندو بهر زل بعدنا تسنه بهر ولد إحنا بقايح تسنو تسند بهر عادنا درو السوق يرخا أزلومون بتشوفتو كارتون زو شتى مالتو كارتون زو شتى ما كارتون زو تلو درس ما ندعو اسمه درو كارتون زو هاتي معاري سكامت الرشات خاطا تلو هنزل خابتو اسم دعدك بلاستيك بنخنخ هاز بخالي عدك هاتي اسكعمت الرشا كنت قاطع تلاني ناوترو تزرتو إن هاتي معاري مجمرة تقوت لكوا ما توسم صنحو زي لومن أقوات مجمرة كل لومن جفتنا دز أقوات ما تحر لومن دوما زي تقربها شكر مالتو شكر أقوات له قرب مود صنحو تقدي سم صنحه أقوات البكو صنح قارط صلا خمة إذا أجشوا عمو إخوانتي تسرح أمس أسرح تنيا تسرح مس أرام عمو إخوانتي زي قرب يا جورت صنحت ماينا من لمنا شكر زي لمنا شكرو قرب سيد جورت اللي قايح خون دامي لمنا شكر حرر كل بدن بي مالتو حرر كلو رأيكم بتعمل فل حلو مالتو كرات خطاتلتي تحرر ما أزلنا بتعمي بتغير حرق أجر بتعم حوريو بهالخو قارص إلى خاكو ما شغل سرحي مالتو قارص عم بخاكم ما سرحي لأني حوريو لتني يحبر له ويلك عدوى من تنسرق من تنسرح من تنسرق يا واي بس ما بخر سرقت مثال إن هامز بالناس كعمت الرشا قنت خاتاتلو بتعم حرر متحوري قجر لاتني حور بالقجر لما أزي دمس أوف قاف بقى أملات أولو المسل زرو هم يدبلو زرو تمسات هاي دارك كاتخم بقى ناسراو قايح سراو لي يمثل إذا سراو جنان إشلو مسوز سراو دنا قصتي هوني دينا قصة تحبر لتجنا إذا أنا قارت له خو سات سرح لتكو سرحتني مس أول كاتخم بدأت عفت لتو بمدعقات لتو حفتات هنقد قارت له خشله عمدي حلف قارت له خو كذا حلف وديو نشتكم ولا سوكم يا قارت يجن نشتي غير ما بالك خونكاتخم خلق زي مصحف كومنت قديت على خانة سوق حقات كون لا الخنا زي أحبر لتني تحبر لتا قارص لخو تقول لتنكو قارص متنا هاي بخام دخنا متك أنا كعلم تيجرخو هاي بخو بهاللخا جنا حدث خنا عمو كويس أوي تميرة قارصاتو أبيدتيبا عمو أوي تاي هاتسوي عندك لنسن هذا درو استلو همي بخاو من تكعلم ملنا أنا أورنا يوم على تأخذي كذي بردستي أورنا ين أنا دزرقه تحرق تجارات له إذا شكو إذا حرص المسد أي نقدر نشتى اسمه ديا ندعو نقدر إياه تحرق شتالت نسنس للترجو شتات عطر لتو للذي دار أخقات خلي أنا قابل لخاص سات حسر حلت أنا مقالت سات راحت مالتو رأيه تقبل لت أي حرات مسات هاي سرحتني مساكين معرنا لا تقبل لت رأيستي أقبلني بهالله قدرها قبلك ولا خكم بيتي من تقارصكم إذا ما شتا بقى نسنا عسرت الشع شتا رأي أخذت عن الشتا حنت ريال أخ كنام أخذت عن الشتا عن رأي نسنا له قبل له رأي مالته مدخم قد فريو تحرز حال الشتا جن في الجيم يدور رأي همنا ماي مالته زي بكارتون دار أخ كن إذا جبرنا له لما خالق تجبر لته خالق بخور تجبر ليت مالته حفتة معري رأي اللي خاب بخت عن تحرز إذا ركض نحن الخدمة روجود مالته تجبر ليت بزحو أسرارها هم السوقين بزر مرة عقوق لايدي مالته كوراتي بتعمل دس هاي الأبد دست البخور مالته بخور هم ده بدل سرحة كنا يعني إذا خذ قرخون كده ويتابلي كتلة عم مثلاً إذا ما تقارت لتنا أيرقت
ድሕረኡ ሃምዚ بلا ترأي رؤيت تقرطلت إذا كدوا كوي تابلي مير كدوا تابلي زي بخور دو تابلي ميري تولت بل دامي بعقتو زعير سيد أنا ما أزي ودأت خلي بعد خجن ما هو فتاوتو أرسف إذا جو ما هو تفتو مالتو تعمل القص لكل بيت ستوزع أخذ بخد سوتات هو بحتى ملعي تفوت بلي قال علم نقول عراقة بحتى الملعي فتو أيوة جين هامستات ولا كاتون كوران تختاتلتي مالتو بتعم دس هالي بخورو زي علبة ملنين أنا دواي تابليكو خذ ما استوديو قردان مس قري دواي تابلي ميري تولت أي توسخة لو أنت عاد بكرة الغداء أنا تبكره خنا ولا والخو دامي حواتي معري إذا أتمسك أنا زحت الناس كحدث نقانيس السنايو السلام